هذا مو مجرد مكنسة، هذا جهاز تنظيف 5 في 1. مكنسة يدوية لاسلكية خفيفة تشتغل بقوة 100 واط وبطارية تدوم طويل، تنظف بيتك، سيارتك، المكتب وأي مكان، حتى أصعب الزوايا والأماكن الضيقة بسهولة. مزودة برؤوس متعددة تناسب كل نوع من الأوساخ والأسطح. تشتغل بشحن تايب سي، يعني تشحنها وين ما كنت، سيارة أو بيت أو مكتب، بدون تعب اليد أو قلق البطارية. جهاز يخليك مروك وين ما رحت، وإذا ما اشتريته اليوم بتفوتك عروض تصفية المخزون. لا تضيع الفرصة واطلبه الآن.